الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد أيها الإخوة الكرام، أشدد يديك بمن بلوت وفاءه، إن الوفاء من الرجال عزيز. تحدثنا في الدرس السابق عن غدر بعض الحيوانات، ولم نتحدث عن الحيوانات التي اتصفت بالوفاء، وذكرنا أن من الحيوانات التي كان يضرب بها المثل في الوفاء الكلب والخيل. أما عن الخيل فقد خلدته العرب في قصائدهم، بل خلدته في أعظم قصائدهم وهي المعلقات. امرؤ القيس مثلا أمير الشعراء يتحدث عن صحبته مع الخيل وعن صفات الخيل فيقول: مكر مفر مقبل مدبر معا، كجلمود صخر حطه السيل من عل، له أيطل ظبي وساق نعامة وإرخاء سرحان وتقريب تدفل. وعنتر بن شداد أيضا في معلقته تحدث عن الخيل وعن مواصفات الخيل، بل إن محبوبته قال لها: إن شئت أن تسألي عني وعن أخلاقي وعن شجاعتي فاسأل الخيل. وكأن الخيل أعلم بعنتر من محبوبته عبلة، وكأن العلاقة التي بين الخيل وبين عنترة أعظم وأشد من العلاقة التي بين عنتر وعبلة. يقول لها: هل سألت الخيل يا ابنة مالك إن كنت جاهلة بما لم تعلمي؟ يخبرك من شهد الوقيعة أنني أغشى الوغى وأعف عند المغنم. ثم يصف حالته مع الخيل في خضم المعركة في وسط الهيجاء، فيقول: فازور من وقع القنا بلبانه وشكى إلي بعبرة وتحمحم. الخيل يشكو لمن؟ يشكو إلى صديقه عنترة. وشكى إلي بعبرة وتحمحم، لو كان يعلم ما المحاورة اشتكى، ولكان لو علم الكلام مكلمي. أما عن الكلاب فقد كانت العرب وخاصة أهل البوادي إذا أرادوا أن يصفوا إنسانا وصل إلى أعلى درجات الوفاء يقولون: هذا مثل الكلب. وقديما دخل علي بن الجهم على الخليفة العباسي المتوكل فمدحه بقصيدة قال فيها: أنت كالكلب في الوفاء بالود وكالتيس في قراع الأعادي. يصف الخليفة أنه قال له: أنت كالكلب. الوزراء كادوا أن يقعوا به، لولا أن المتوكل تدارك الأمر وقال لهم: دعوه فقد تكلم بلسان بيئته. ثم قال لهم: اذهبوا به إلى الرصافة، هنالك الجواري والحدائق الغناء والأنهار الجارية. فلما مثل بين يديه مرة أخرى قال له قصيدته الذائعة: عيون المها بين الرصافة والجسر، جلبنا الهوى من حيث أدري ولا أدري. ومن القصص الرائعة ما حدث به الشيخ كشك رحمه الله تعالى، أن إنسانا سافر ثم تذكر شيء فعاد إلى بيته، يطرق الباب يسمع الكلب ينبح ولا يفتح أحد. دخل الدار بطريقة أو بأخرى فرأى الكلب، فم الكلب ملطخ بالدماء، علم أنه قتل زوجته، يحمل قلة يضرب بها رأس الكلب يقتل هذا الكلب، ثم يذهب مسرع إلى البيت. هنالك الفاجعة، يجد زوجته
عشيقها على فراشه في حالة يرثى لها، نسأل الله السلامة. هنالك تأثر داخليا، ثم أنشد يقول: ويا أسفا للخل يهتك حرمتي، ويا عجبا للكلب كيف يصول. الكلب هذا كان أوفى من هذه الزوجة الخائنة، لم يرضى أن تدنس عرض صاحبه فقتلهما. ومثل هذه القصة يذكر ابن الجوزي في الأذكياء، في كتاب الأذكياء، أن عامر بن صعصعة كان له ندماء، والندماء هم الذين يجلسون على مائدة الشراب، الصحبة. أحد الندماء عبث بزوجته فرسلها، وانتظر حتى ذهب عامر بن صعصعة في بعض متنزهاته وعمد إلى البيت وقعد مع تلكم الزوجة الخائنة، فلما جامعها وثب عليهما الكلب فقتلهما. لما رجع عامر بن صعصعة ورأى هذا المنظر الفظيع، ترك كل الندماء وكل الأصحاب وصاحب هذا الكلب، فصار يمشي مع هذا الكلب. العرب لما سمعت بهذا تحدثوا، فأجابهم بأبيات من عيون الشعر، قال: فلا الكلب خير من خليل يخونني، وينكح عرسي بعد وقت رحيلي، سأجعل كلبي ما حييت منادمي، وأمنحه ودي وصفو خليلي. ترى الكلب هذا أفضل من كثير من الأصحاب. ابن الجوزي أيضا ذكر أن إنسانا مر بالطريق فرأى قبر لكلب عليه قبة مكتوب عليها: من أراد أن يعرف قصة هذا الكلب فليذهب إلى القرية الفلانية. شد الرحال وذهب إلى تلك القرية، فسأل فدل على شيخ قد جاوز 100. فلما سأله قال له هذا الشيخ كان في هذه المنطقة سلطان ملك، وكان له كلب يصحبه، وكان يحب هذا الكلب. ومرة من المرات ذهب في سفره، وفي سفره قبل أن يذهب قال للطباخ: اصنع لنا ثردة لبن. ثم ذهب إلى الصيد. لما صنع هذه الثردة هذا الطباخ، أتت حية ودخلت وولغت في هذا اللبن ونفثت السم. وكان هنالك جارية خرصاء لا تتكلم وهذا الكلب، والكلب لم يستطع أن يصنع شيء مع هذه الحية. لما عاد هذا الملك قال لهم: ائتوني بالطعام وعجلوا لي بهذه ثردة اللبن. الجارية أرادت بحركاتها أن تخبره الخبر، لم يفهموا منها شيء. فلما أراد أن يأكل بدأ هذا الكلب ينبح ويشتد نباحه، فأعطاه الطعام الذي كان يعطيه له من قبل. الكلب لم يلتفت إلى الطعام وبقي ينبح. فقال لهم هذا الملك: إن له قصة، أبعدوا عني لغلمانه. الكلب لما رأى هذا الإنسان، هذا الملك، يريد أن يتناول من هذه الثردة، قفز فأدخل رأسه في الإناء وولغ فيه، ثم سقط ميتا وقد تفتت لحمه. الملك تعجب من هذا الفعل، فلما نظر إلى تلك الجارية الخرصاء
أومأت إليهم ففهموا منها. الملك قال: هذا الكلب الذي فداني بنفسه حق له أن أكون معه وفيا، فحمله بيديه ودفنه بنفسه وبنى عليه قبة لوفائه. قال هذا الشيخ لهذا السائل: ذلكم الكلام الذي كان مكتوب على القبة هو لهذا الكلب. أنا أعجب أن يكون الكلاب لهم أخلاق أرقى من أخلاق بعض البشر ولا يستحون. وإلى قصص أخرى إن شاء الله تعالى، وإلى درس آخر في الوفاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.